tout le monde. بالنسبة لهاد l'exercice هذا غنشوفوا هاد لا كوب دو عندنا هنا ليكسيتاسيون في لو نيفو ديال اس، يعني بحال واحد الكوت دو كطيح على واحد البلاصه اللي هي كالم ديال الماء، و البيرتورباسيون كتمشي ا دروات وكتمشي ا غوش. الوغ ليتود ممكن حنا كاع نركزوا غير على لا موتي، ما عندنا ما نديروا بالبارتي اللي كاينه هكا، نركزوا غير على هاد لا موتي صافي عادي. بالنسبه لنا هاد الجهه طونكو هذا عندنا بالسنتيمتر، صافي دير لا ديستونس من لو سومي لو سومي راه كيعطينا لاندا، حيت هذا سنتيمتر لا لونغور دوند. لي ريلاسيون اللي عندنا في هاد البارتي هي لا فيتيس ايكالا لاندا سور تي، حيت عندنا ان موفمون اللي هو بيريوديك، ان ريجيم بيريوديك، وعندنا الاخرى اللي هي لاندا فوا ان. وديما نحضروا لا ريلاسيون في هاد البارتي ديال لي زوند في ايكالا لا ديستونس سور دلتا تي، واللي كتروبريزونتي ليا طو في هاد الحاله. هادو هما لي دو ريلاسيون اللي غنخدم. لا بروميير كيسيون قالوا لينا calculer lambda, la valeur de lambda. Directement, les deux points consécutifs اللي هما en phase كاين عندنا هذا مع هذا، هذا وهذا لا ils ne sont pas en phase، هادو en opposé. علاش؟ ملي كيكون هذا غادي في هذا لو سونس غيطلع، هذا كيمشي في هذا لو سونس غيهبط، ça veut dire ماشي بحال بحال. alors الحل هو خصنا نشوفوا لو بوين اللي عندهم même vibration. Qu'est-ce que ça veut dire en phase؟ هي دو بوين اللي عندهم ميم فيبراسيون، اما يطلعوا بجوج ما يهبطوا بجوج. بالنسبه لنا اللاندا غناخذوا من هنا لهنا ولا من هنا لهنا. ici سي 0 1 2 3 4، دونك غتكون عندنا لاندا ايكال 4 سنتيمتر، هي 4 10 لا بويسونس موان 2 ديريكتومون. دوزيام كيسيون لا فيتيس، طونك كاين عندنا الدوني ديال لا فريكونس ان، ديريكتومون نخدمو ب في ايكال لاندا فوا ان. دونك في فوا ان غنلقاو 2 متر بار سكوند، حيت لاندا عندنا 4 هادي 50، كنجيو كنرومبلاسيو. تخوازيام كيسيون قال لك زعما في لانستون فين تفيلما مثلا، هادي مني طاحت الكوت دو كان هاد البيرتورباسيون غاديه وكتمشى في هاد لانستون فاش تفيلما هذا شحال كان الوقت. بحال عندكم اباري فوتو كتصور وداكشي كاين بلي ميلي سكوند، غادي في الوقيته فاش عندنا هاد الشكل شحال ديال الوقت. الوغ باش غنلقاوها لا ريلاسيون اللي قلنا لا فيتيس لا ديستونس على لو طون. عرفنا بان الفيبراسيون وصلات لو بوين ام، وعرفنا لا فيتيس باش كتمشي الفيبراسيون غنخدمو بهادي في ايكالا اس ام سور دلتا تي. دونك دلتا تي ابري تو كالكول فيه غنلقاو 3 10 لا بويسونس موان 2 ديريكتومون. Dernière question, il y a l'équation de vibration d'un point par rapport لواحد لو بوين الاخر. عرفنا بانه ولا عندنا اون كورب بحال هكا، عندي لو بوين ا هنايا ولو بوين بي، كنعرفوا بانه داكشي اللي غيوقع في لو بوين بي راه وقع ديجا في لو بوين ا. كنكتبوا ان y دو بي ا لانستون تي راه كيساوي داكشي اللي وقع في لو بوين ا تي موان طو. طو هو لو روتار طومبوريل اللي كاين بين ا و بي. بلا ميم شوز غنخدمو هنايا بان y ديال لو بوين ام في ليكستريميتي كيساوي ديال اس، ولكن بهاد لو روتار هذا موان. كون قلبنا هادو غتكون عندي بلس. دابا درنا ام فينال انيسيال إليغال y اس تي موان 0.03. طو كتساوي دلتا تي كتساوي 0.03 سكوند. هادي هي هادي. كون عندنا باغ اكزومبل في لا كيستيون هنايا حنا وصلنا للطو، يقول لنا كتبوا الطو اون فونكسيون دو تي. هادي باغ اكزومبل شنو هي لا فاصون باش كنخدموا بحال هذا؟ غنقول بان عندنا الطو ايكالا اس ام سور في. غنرجعوا للشكل نشوفوا من اس حتى ام. اس ام سي اون ديستونس، عندي من هنا لهنا لاندا مع لا مواتي، دونك غنكتب اس ام ايكالا 1.5 فوا لاندا، واحد لا لونغور دوند مع لا مواتي ديالها. لا فيتيس الا بغيت نكتبها بواحد بلونغور دوند كنعرفوا بان كتساوي لاندا فوا ان. هادي شنو غتساوي؟ غتمشي لاندا مع لاندا
غتبقى ليا 1,5 sur n. طو إل إيكال à كوا 1,5 وهاد n كنعرفوها كتساوي 1 sur t، دونك غتعطينا 1,5 fois t. ممكن نحسبو دابا t شحال كتساوي وغندير لها فوا 1,5. t est égal à 1 sur n qui égale 1 sur 50. Après tout calcul fait, غنلقاو بأن الطو égale à 0,03 secondes.